I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أحمد مازن من صفحة وجروب محترفين هكر رمضان 2014. اليوم معانا طريقة هي زيادة المستوى بخصم القليل من الذهب. Okay، أول شي أخذت أنا رابط ال refresh، أعطي clear others، وأول دي دائما clear others. نتأكد شو تبي نفتح season جديد، نفعل ال breakpoints، نحرك أي شيء بالمزرعة، نفعل ال break، نعطي execute. هسه راح بنزل راح انزل شباب، بس يعني ما يخسر هواي. راح ننزل بئر عندنا شباب، راح ننزل عند معدات ننزل راح انزل 10 مخبز وارجع لكم. رجعت لكم شباب من جديد بعد ما نزلت كمية زينة من المخبز. هسه راح ابيعها، هسه راح انزل اخر وحدة وابيعها. Okay، نرفع ال break ونعطي execute. دائما ثاني جدوى نفتح season جديد، نقرب فيك ال season الثالث. هذا season okay ما يهمك شيء، يعني نمسحه ونروح على ملف ال data، ننزل كلمة IQ، نعطي control C وبيع، بعد ذلك على القلم نعمل response 1. لذلك نعطي control V 1 execute 2 execute 3 execute 4 execute execute 6 execute execute 8 execute 9 execute. شباب عملت 10 IQ. هسه بروح اكبر الشاشة واروح على التصنيف وبص نشوف يعني صار عندي 24 مليون، والخبرة نشوف ايش زادت عندي. شباب صار كان عندي 468,464,864، صار يعني خلينا نشوف إذا تقدمت مستوى شباب. مستوى 60 يعني شباب رفع المستوى ب10 IQ، رفع لي مستوى يعني. راح اعمل برنامج record وارجع لكم. رجعت لكم شباب بعد ما عديت 100 IQ، بس الشخص دخل على المزرعة ولا يهمك، بس نفس الشيء على الشباب. كان عندي مستواي، لقيت كم مستوى صورته من خالف شباب. شباب ننتظر لما تفتح المزرعة شوية. Okay فتحت المزرعة. شوف شباب كان عندي 25 مليون وهسه صار عندي 61. مستواي كان 60 بالبداية، صار 61 وقرب من النهاية، يعني تقريبا بعد 83 بعد 2000 بعد 2000 و تقريبا 229 خبرة 2029. 2029 2209، تقريبا هيك شباب. طريقة ناجحة وواضحة 100%، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.